الباشمهندس سيد معانا طبعا، عاملين له عمليه حاجز انفي. الحاجز بتاعه مش ما اقولكوش كان شكله عامل ازاي، عاملين له برضه حاجه في حلقه صغيره كده عشان موضوع الشخير. هنشيل له طبعا دلوقتي الدعامه بتاعتنا. وهو طبعا عايزين نسمع منه كلمتين صغيرين عن النفس اخباره ايه بس. طمنا يا باشمهندس. ولا قوة لا إلا ايه بالله. بقى، بتضحك ليه؟ لا لا ده ما كنتش بتنفس اصلا. ده اللي بيضحك. الهوا. الحمد لله الحمد لله، تسلم ايدك يا دكتور والله. حلو. طبعا الهوا حلو. دي نعمه مقارنه نعمه من عند الله سبحانه وتعالى. حلوه النعمه دي. الحمد لله. كلمه حلوه والله. الحمد لله. مقارنه باللي قبل كده. لا ما فيش مقارنه. حرام نقارن. حرام. لا حرام نقارن. لا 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 ان شاء الله إن حسيت شاء ان الله. الحمد لله العمليه نجحت. يعني شويه النفسين دول بالدنيا والله. بالدنيا. والله العظيم بالدنيا. انا مش عايز اكتر. انا مش عايز اكتر من كده. تسلم. الحمد لله على السلامه. الله يسلم الحمد لله على حضرتك. السلامة. شكرا شكرا.